السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ ناس كتيرة طلبت مني الموديل دوت امبارح بعد ما نزلته على الجروب بتاع الفيسبوك. وبالمناسبة الموديل دوت انا خدته من محل موناليزا لبيع الخيوط. هي كانت منزلة الموديل بتاعها على الجروب للجميلة منى سليمان. فان شاء الله هوريكم النهاردة ازاي نعمله، هوريكم ازاي نعمل الوحدات المثلثة وازاي نشبكها مع بعض وازاي بتطلع جميلة كده وبتطلع متجسمة بالطريقة اللذيذة دي. انا دعاء محمد ودي قناة في عشق الكروشيه. لو لسه ما اشتركتوش في القناة ما تنسوش تدوس على زر سبسكرايب، وما تنسوش لايك وكومنتات كتير عشان انا بحب تعليقاتكم الجميلة. ويلا نبتدي على طول. الخامات اللي هتبقى مناسبة لعمل الموديل دوت، لو هنستخدم خيوط صيفي عشان تنفع في الصيف ممكن نستخدم خيط إليزا ديفا بلس، او ممكن نستخدم كوتون جولد، او اي خيط قطن نضيف وسمكه متوسط مع ابرة مثلا 3-3.5. انما لو هنستخدم خيوط شتوي فانسب حاجة ليها الهيمالايا افريداي او هيمالايا بيبي لوكس، او اي خيط صوف مكتوب عليه انتي بيلينج وبرده فتلة متوسطة ما بين 3 و4. وكل الخامات دي واكتر هتلاقوها على الجروب بتاع محل موناليزا، هحط لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. بس انا هنا في العينة هنا اللي انا هشتغل بيها، هشتغل بخيط سميك شوية اللي هو خيط هيمالايا سنو، وهستخدم معاه ابرة مقاس 6 عشان بس الشغل يبقى واضح بالنسبة لكم والعينة تبقى واضحة. اول حاجة هجيب الفتلة بتاعتي، هخلي الحتة القصيرة على صوابعي بالطريقة دي، وبعدين هاخد لفة وهاخد لفة تانية واخليها لجوه عشان اعمل الدايرة السحرية بتاعتي. انا بحب اعملها من لفتين عشان تبقى محكمة اكتر. وبعدين هسحب الفتلة ديت وهبتدي اعمل 4 سلاسل، وهاجي داخل الدايرة دي هشتغل فيها 3 عواميد بلفة. اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. وبعدين هشتغل غرزة سلسلة وهشتغل تاني 3 عواميد داخل الدايرة السحرية. اول عمود، تاني عمود، وتالت عمود. وبعدين هعمل غرزة سلسلة وداخل الدايرة السحرية تاني هعمل غرزتين عمود بلف. اول عمود وتاني عمود. هاجي بعد كده اسحب الفتلة بتاعة الدايرة السحرية دي، هنلاحظ في واحدة فيهم صغرت اللي هي اللي بقت اصغر من التانية، دي اللي هنسحبها اول واحدة عشان نقفل الدايرة. وبعد كده هنسحب الفتلة دي تاني، وكده الدايرة هتبقى محكمة القفل. وخلاص الفتلة دي احنا مش عايزينها، ممكن نقصها من دلوقتي. هنيجي في السلسلة رقم 3، 1 2 3، هندخل فيها وهنعمل فيها غرزة منزلقة. ده كده اول سطر خلصناه. هنرتفع السطر التاني بسلسلة 2 3، وهدخل في الفراغ بتاع السلسلة ديت هعمل فيه عمودين بلفة. اول عمود، تاني عمود. وبعدين هاجي هنا في اول عمود هشتغل عمود امامي بان انا باخد لفة على الابرة وباجي على جسم العمود بدخل فيه بالشكل ده، وبعدين بسحب الخيط وبعدين اشتغل عادي عمود بلفة عادي. ده كده العمود الامامي. في العمود التاني هشتغل عمود خلفي، باخد لفة وباجي ورا العمود كده بدخل الابرة من هنا واخرجها من هنا، بيبقى ده شكلها. واقوم سحبة الخيط، بيتكون 3 فتلات على الابرة، بقوم سحباهم مرة و2. والعمود التالت هشتغله عمود امامي بان انا بدخل بالطريقة دي قدام العمود، وبعدين
بشتغل عادي العمود. وبعدين هاجي في الفراغ دوت هعمل عمودين، ده اول عمود، تاني عمود، وبعد كده سلسلة، وبعدين عمودين تاني، 1 2. وبعدين هاجي في التلات عواميد دولت هشتغل دوت عمود امامي، عمود خلفي، عمود امامي. باخد لفة على الابرة وبدخل عند العمود بالطريقة دي، وبعدين باخد سحبة واقوم سحباهم على مرتين. العمود التاني عمود خلفي، باخد لفة وورا العمود بالطريقة دي، بدخل واقوم سحبة الخيط وبعدين سحبة الخيط على مرتين. وبعدين العمود الاخير ده هشتغله عمود امامي. هاجي في الفراغ ده تاني هشتغل عمودين سلسلة، عمودين، اول عمود، تاني عمود، سلسلة، عمود، 2. وهاجي تاني في التلات عواميد دولت، اول عمود هشتغله عمود امامي، والعمود التاني هشتغله عمود خلفي، والعمود التالت هشتغله اللي هو بقى السلاسل دوت بنعتبرها عمود، هشتغلها عمود امامي. وبعدين في الفراغ هنا هعمل غرزة عمود واحدة. هاجي بعد كده في رقم 2 من السلاسل، ادي اول غرزة سلسلة وادي تاني غرزة سلسلة، هدخل فيها واعمل فيها غرزة منزلقة. وده كده السطر التاني خلص بمنتهى السهولة. السطر التالت هنبتديه، وده اللي هيكرر على كل السطور في الرابع والخامس. هنبتدي اول حاجة هنعمل 3 سلاسل، يبقى السطر التالت ده هو اللي هيبقى تكرار للسطر الرابع والخامس. هدخل في الفراغ دوت هعمل عمودين، اول عمود، تاني عمود، وهاجي في العمودين اللي اتكونوا في الجناب دولت هشتغلهم برضو عواميد امامية وعواميد خلفية. فاول واحد هشتغله عمود امامي، يبقى اول عمود بنشتغله عمود امامي، وبعد كده اللي بعديه عمود خلفي، والعمود الامامي هشتغل فوقيه عمود امامي عادي، والعمود الخلفي دوت هشتغل وراه عمود خلفي عادي، والعمود الامامي هشتغل تاني عليه عمود امامي. يبقى كل العواميد الاماميه والخلفيه هشتغل عليهم نفس العواميد بتاعته. لو عمود امامي هشتغل عليه عمود امامي، واخر عمودين اخر حاجه احنا اشتغلنا عمود امامي، يبقى العمود اللي بعديه هيبقى عمود خلفي، ودوت هيبقى عمود امامي. وبعد كده هاجي في الفراغ دوت، وفي كل فراغ هشتغل عمودين عاديين بلفة، سلسلة، عمودين بلفة، ده تاني عمود بلفة، سلسلة، اول عمود بلفة، وتاني عمود بلفة. يبقى هنا عمودين سلسلة، عمودين. هرجع تاني للعواميد دي، اول عمود امامي، تاني عمود خلفي، اللي بعديه امامي فوق الامامي، خلفي فوق الخلفي، امامي تاني، هنا دوت عمود خلفي،
واخر واحد دوت عمود امامي. وهنيجي في الفراغ دوت هنشتغل عمودين سلسلة عمودين، اول عمود، تاني عمود سلسلة، اول عمود وتاني عمود. والجنب دوت زي الجناب دي هنشتغل برضو، هعمله بقى بسرعة معاكم. دوت عمود امامي، والتاني عمود خلفي، اللي بعديه امامي، اللي بعديه خلفي، امامي، خلفي. هنا بقى الجزئية دي دولت السلسلتين بتوع الارتفاع اللي احنا بنرتفعهم، والسلسلة التالتة اللي احنا بنشتغل فيها العمودين. في الجزئية بتاعت السلاسل دي هدخل فيها واعمل عمود امامي اهيت، بصوا اهي، نشتغل فيها عمود امامي. وبعدين داخل الفراغ دوت برضو هشتغل غرزة عمود عادي، وهاجي في السلسلة 1 2 هقوم داخلة فيها وعاملة فيها غرزة منزلقة. ده كده السطر التالت بعد ما خلص. السطر الرابع قلنا تكرار بقى للسطر التالت، هوريهولكم في اول جنب وبعد كده هسيبكم نخلصوا مع بعض ووريكم برضو السطر الخامس. هرتفع 3 سلاسل وهدخل في الفراغ اللي متكون من السلسلة اعمل فيه عمودين، وبعدين هشتغل عمود امامي، الغرزة اللي بعديها عمود خلفي، امامي. لازم فوق العواميد الامامية والخلفية تبقى نفس الغرزة، يعني ده دلوقتي عمود خلفي يبقى وراه، يبقى يعني فوقيه عمود خلفي، ده عمود امامي يبقى فوقيه عمود امامي برضه. دوت عمود خلفي امامي خلفي امامي. والعمودين دولت واحد هنبقى خلفي، ماشيين بالترتيب امامي خلفي امامي خلفي امامي خلفي لحد ما نخلص الجنب كله. وبعدين بنيجي في الفراغات ديت في كل فراغ في زاوية من الزوايا دي ما عدا الزاوية الأخيرة طبعا اللي بيبقى فيها تغيير شوية، يعني في الزاويتين دولت بنشتغل عمودين سلسلة عمودين، أول عمود، تاني عمود سلسلة، هندخل تاني في نفس الفراغ ونعمل عمودين تاني. هكمل بقية الجنب دوت وبعدين هنعمل هنا عمودين سلسلة عمودين، وهكمل الجنب دوت وهاجي في نهاية السطر هوريكم ازاي نقفل السطر. انا كده وصلت لنهاية السطر، ده اخر عمود خلفي. وهنا الجزء بتاع السلسلة حبيت اوريها لكم مرة تانية، دي اللي هي السلسلة بتاعة الارتفاع بتاعة اول السطر. باخد لفة وبعمل فيها عمود امامي بالطريقة ديت، وبعدين بدخل في الفراغ دوت وبعمل فيه غرزة عمود بلفة عادية. وفي السلسلة رقم 2 بدخل فيها وبعمل فيها غرزة منزلقة. السطر الأخير اللي هو الخامس هنبتدي برضو ب3 سلاسل، وهو زي ما قلنا تكرار للسطر التالت والرابع عادي مفهوش أي جديد. وبعد كده ندخل في الفراغ دوت هنعمل عمودين
وبعدين هبتدي اشتغل بقى عواميد امامية وعواميد خلفية. اول عمود امامي، بعد كده عمود خلفي امامي خلفي. طبعا عشان الوحدة بتاعتي مستخدمة خيط سميك فالوحدة بتاعتي كبيرة، انما انتوا لو مستخدمين الخيط الوسط زي ما قلتلكوا هتبقى الوحدة اصغر من كده بكتير. انا بس حبيت اوريها لكم بالخيط السميك بحيث ان انتوا تشوفوا طريقة دخول الابرة في العواميد الامامية والخلفية. وفي ناس بتحب تشتغل الشغل بتاع البطاطين برضو بالخيط التخين، فهي حرية شخصية. اهم حاجة ان الخيط يكون ما بيوبرش عشان مجهودك وتعبك ما يروحش. في خيوط كتيرة جدا نازلة اتأكدي ان هي ما بتوبرش، لو كده خلاص استخدميها وتوكلي على الله. طبعا المقاسات بتاعة البطاطين بتختلف اذا كانت اطفالي او كبار، كل حاجة ليها مقاسها، فلازم تعرفي كمية الخيط اللي هتستخدميها قبل ما تبتدي في المشروع بتاعك، بحيث ان انتي ما تضيعيش المشروع على شلة خيط ناقصة او كده. يعني هو في العادة البطاطين الاطفالي او اللي هي المقاسات الصغيرة ما بتاخدش كتير زي الكبير او مفرش السرير. مفرش السرير ممكن ياخد 3 كيلو ونص. فكل حاجة ليها مقاسات. كده انا خلصت العواميد الامامية والخلفية في الجنب دوت، وبنيجي في الفراغ زي كل مرة بنشتغل عمودين سلسلة عمودين. ادي السلسلة ودولت العمودين. هكمل السطر بنفس الطريقة. خلصت انا كده المثلث بتاعي الجميل، وقفلت هنا خلاص زي ما احنا بنقفل بغرزة المنزلقة بتاعتنا عشان نبتدي بقى تشبيك الوحدات. ممكن نقص الخيط وكل الوحدات تتقص زي ما احنا قصينا هنا، فهنقفل بغرزة سلسلة وبعد كده نقص الخيط. انا معاكم نعملها واحدة واحدة اهو، وبعد كده نقص الخيط دوت، او ممكن عشان نشتغل بنفس الخيط من غير ما نقص تاني عشان نركب الوحدتين في بعض. نبتدي هنحط وش الوحدة دي اهي، وده هنا ظهر الوحدة التانية تبقى في ظهر الوحدة الاولى، وهدخل في الفراغ بتاع الوحدتين. يعني انا دلوقتي هخش في فراغ الوحدة دي وفي الفراغ بتاع السلسلة بتاعت الوحدة التانية، وهعمل غرزة حشو. يبقى اول حاجة دخلنا في الفراغين عملنا غرزة حشو، وبعد كده هدخل في الغرزة دي وبرضو في الغرزة التانية اهم الغرزتين داخلين فيهم، واقوم سحبة الخيط وعاملة غرزة حشو. تاني ادخل في الغرزة دي وهي الغرزة اللي جنبيها واعمل غرزة حشو. هستمر ان انا اعمل غرز حشو في كل غرزة، بس اهم حاجة تبقوا متأكدين ان الغرز كلها شغالين فيها بالترتيب عشان ما تفقدوش غرزة وتطلع ناقصة غرزة في النهاية. الغرزة اللي بعديها اهي، ودي اللي بعديها، ونعمل حشو. طبعا بالترتيب هتلاقيكم ان انتوا خلاص عرفتوا تحطوهم كده على بعض وتشتغلوهم، هيبقى اسهل لكم بدل ما كل شوية تفتحوا الشغل. يعني انتي تدخلي الابرة هنا وهنا على طول وتعملي غرزة الحشو. تمام، نكمل السطر بنفس الطريقة. دي اخر غرزة خلاص. هنعمل بعد كده ايه؟ هنعمل غرزة سلسلة ونقص الخيط دوت، وبعد كده ننضف الشغل بتاعنا، ويبقى احنا كده عرفنا طريقة التقفيل بتاعتنا. بصوا بقى لما نيجي نفتحها هتبتدي ايه تدي الايه الشكل بتاع السنبولة الجميلة ديت، ومع كل تقفيلة هتلاقوا الايه المفرش بيجسم اكتر وبيدي الشكل اللي هو الايه المجسم بالطريقة دي. اتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنسوش لايك وسبسكرايب، والسلام عليكم.